ديوان FM 91.2. شي دوخ. من العالم تسمع اخبار ومن غرابتها تدوخ وتحتار، هذا علاش قلت نعمل تحويسه ونقولكم باش طلعت فيها تنسنيسه. شي دوخ. قبل كي كنا صغار كانت فدليكنا الكل في ناس تبارك الله، مثلا اللي يقولك نحب ناخذك تقول تاخذك لفعه، وهاك الجمل الجميلة ايه يا حسرة، اما يقعد تفدليك. ولا توا زاده يقولوا طفله لفعه علي تبدا مسمامه، يعني عادي تسمع في تونس جملة فلان اخذ لفعه، وحتى فلانه اخذت لفعه، يعني راجل كيف كيف خبيث. اما نسمعوا بحد ياخو لفعه بالحق، هذا وين الشيء الغريب، كيما عملها السيد اللي من شرق اسيا واللي تزوج لفعه كبرى، اي نعم عرس بيها ولبسها الابيض وقام بالواجب وقال اللي هو ياسر سعيد معاها، وما يتفرقوش، يحوسوا يتفرجوا في التلفزة، يلعبوا حتى sport مع بعضهم، حب شيء عجب. لا وسرها المحبة الغريبة إنه فيها حسب كلامه شبه كبير برشا من المرأة اللي كان يحبها واللي توفات من 5 سنين، وبرغم اللي الحكاية العجيبة أما صارت، والزويز عايشين في سعادة وهناء، والحمد لله على نعمة العقل. شي دوخ. لأنها ساو بيدرو مدينة في البرازيل، مش كل المدن الكل على خاطر سكانها مش كالسكان الكل. هالمدينة اللي سكانها جذورهم ألمانية اتعرفت باسم آخر زادة، مدينة التوائم. الحاجة اللي ميزتها إنه سكانها وسبحانك يا ربي الكل توامة، وما يجيبوا كان توامة. هالبلاد الغريبة كانت سبب حيرة العلماء اللي قعدوا ماشيين جايين عليها يدرسوا في سببها الحكاية، ومنهم عالمة ألمانية عاشت معاهم بالذمة باش تفهم الموضوع، وبعد جهد جهيد اكتشفت الجينات السرية المشتركة بيناتهم واللي يتوارثوا فيها وتخليهم يجيبوا كانت توامة. وقعدت هالمدينة أحديث العالم وزوارها من الناس اللي جابهم حب الاطلاع باش يشوفوا كيفاش يعيشوا سكان أغرب مدينة في العالم. شي دوخ. سمعنا مسابقات ملكات جمال البنات والرجال والنحيفات والبدينات وصارت حاجة عادية، أما ملكة جمال في الحيوانات هكا يولي كلام آخر، كما صار في أنقرة التركية وين تعمل مزاد البيع ملكات جمال الدجاجات، وين تعرضوا دجاجات وسرادك من نوع الرفيع اللي يتشراو كان للزينة للناس اللي هوايتها هالحكايات. والمزاد لقى اهتمام كبير من تركيا ومن خارجها، surtout الدجاج فما اللي جاي من أمريكا، والدجاجة اللي تشرات بأعلى سوم ولقات حظها هي اللي تسمات ملكة جمال الدجاج، بما إني زادة باش تكون وجه السعد على اللي شراها وتحسن له في النسل متاع دجاجاته بفليلسات صغيرات مزيانات، ويكونوا زادة في المستقبل ملكات. وما زلنا نشوفوا شي دوخ. أخبارنا لليوم وفات، أما الغرايب ما توفاش والحصيلو شي دوخ. شي دوخ.